هذا واحد المقطع ديال مذيع رئيسي ديال قناة الحوار، واحد الاتصال نتاع واحد المواطن مغربي اتصل بالبرنامج في هذه القناة هذه ديال الحوار، وشوف ردة فعل ديال هذا المذيع هذا، ما عرفتش حتى سميتو، مذيع رئيسي ديال قناة الحوار. ألف مليون مبروك لمنتخب الأرجنتين. لماذا؟ نعم، أنا أحب الأرجنتين أستاذ صالح، كنت أتمنى أن تفوز. لا بارك على الله الجزائر. فيك ولا في أمثالك. شو نعم. رأيك؟ نعم. أقول مرة أخرى حتى تسمعني، لا بارك الله في أي شخص لا، يحمل لا، لا، حقدا هذا رأيي، هذا من رأيي وأنا مثلك حر. هذا وأمثالك، رأيي ولا يا أستاذ أتشرف، صالح، هذا لا رأيي. أتشرف ألف أبدا مليون أن يكون مبروك أمثالك في هذا لمنتخب المنبر. الأرجنتين. شكرا لك، شكرا لك، ألف. شكرا لك. اذهب ونام بحقدك هذا، حقدك الأعمى، حقدك الأعمى هذا مرض يسموه، مش حقد، أنا أسميه مرض. الذي يتمنى أن يخسر منتخب عربي فقط لأنه في مشاكل سياسية هو مريض، مريض. هذا ما شافنيش، هذا لو كان سمعنا التصريحات ديالي والمقاطع ديالي اللي كان وصف الجمهورية الجزائرية بأنها صهيونية، بأنها فكر صهيوني، الجمهورية الإسلامية، الجمهورية الجزائرية أسسوها على الفكر الصهيوني بمعنى الكلمة، يعني صهيوني ماشي ضروري خص يكون إسرائيلي باش نقولوا صهيوني، لا، حتى هذا الفكر اللي أسس الجمهورية الجزائرية الصهيونية حتى هو صهيوني، فكر صهيوني. هذا ما سمعنيش كنهضر انا لو كان ندير معاه شي لقاء ولا نهضر معاهم نهضر شي مكالمة، انا ما عرفتش شنو غادي يدير. انا غيصيفط لي شي صواريخ هنايا، انا غادي يصيفط لي دبابات والطايره الاف 16 غيصيفطها لي انا. هذا راه غير رايي في كره القدم والسيد شعل. هاد قناة الحوار مرة مرة كنتبعها، انا ما كنتش عارف باللي هذا اللي فيها وقيله جزائري ولا كيلحس الرجلين ديال الكابرانات وقيله، ولا ما شنو علاقته، واش هو جزائري ما عرفتش. انا مرة مرة كنتصادف مع بعض المقاطع ديال هاد القناة هادي، ومرة مرة كيعجبوني صراحة، ولكن انا ما عرفتوش حق لهاد الدرجة هادي. قال لك لا بارك الله فيك ولا في امثالك، وقال لك يتمنى الشر للعرب بمجرد خلافات سياسية، خلافات سياسية راس طرو، خلافات سياسية. الناس السوج جبهة إرهابية على الحدود ديالنا، وكيهددوا الوحدة الترابية ديال بلادنا، وقصفوا المدن ديالنا بصواريخ نوعية، وباقي انت كيبان لك غير خلافات سياسية. حنا تزهقات الأرواح ديال الشهداء ديالنا في الحدود ديالنا مع الجمهورية الصهيونية الجزائرية، ملعونين إلى يوم الدين، وانت كتقول لي خلافات سياسية. ما فيها اللي يسب، غير راس طرو. أو نتبعك أنا مرة مرة راه كنصنت لشي مقاطع ديال هاد القناة هادي، كنحسب لي راه هاد السيد بعقلو، السيد طلعت له القردة غير قبل رأي في كرة القدم، وما بالك لو كان شي رأي سياسي. السيد كيلحس الصباط ديال الكابرانات، هذا كيبان لي رأي سياسي، خلافات سياسية. حنا شهداء ديالنا بالجملة في الحدود ديالنا الصحراوية، وباقي انت كيبان لك غير خلافات سياسية راس طرو. اللهم نقول غير راس طرو بارك عليه، نبرد به غير غدا يدي. شو لا لا، شوف الجيل قال لك خلافات سياسية. الناس راه الساس سيدي جبهة، السو جبهة في الحدود ديالنا باغيين يديو لنا بلادنا. اش من خلافات سياسية؟ ازهاق الارواح ديال الجنود ديالنا، الشهداء ديالنا في الحدود ديالنا في الصحراء، هذه سميتها خلافات سياسية. هذه راس طرو ما عرفتش حتى سميتو، وما ما مسوقش ليها، ما نعرفهاش. كنحترم هاد القناة هادي، انا كنحسب لي السيد بعقلو غير راي في كرة القدم السيد شعل. هاي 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 خلافات سياسية. مزيان.